السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تلقاكم هاد الفيديو في احسن الاحوال. الحمد لله راهم حلوا دي ماغازان، وحتى حنا فينا نقدروا نحطوا الجديد ديالنا ونشوفوا لي بروموسيون اللي كاينين، ونشوفوا لو غو دو جور شنو حاطين، شنو كاين، واش كنوجدوا للصيف. المهم كنبروبوزي عليكم هاد الخرجه هادي ولا هاد البتيت بروموناد اللي كان درت في توب ديكو. توب ديكو بالنسبه للبنات اللي كاينين في لا نورموندي بالضبط في فرون، راه كاين اون فاس ديال لاكاف، ولا باش ما تلفوش عليه. بالضبط تما فين كاين لاكاف جديده بيان سور. عطا الله الخير، فرانشمون عطا الله الخير. بداو بليكوسان، بداو بلا ديكوراسيون اللي ممكن تبدلي في الداخل ديال الدار، في لا ديكوراسيون انتيريور. كاينه لا ديكوراسيون اكستيريور aussi دي تابل دو جاردان دي بلانت. عطا الله الخير، عطا الله الخير. والاثمنه في المتناول بزاف. حاولت نركز aussi على الاثمنه باش نقربكم شويه من الاثمنه، وباش نقربكم حتى من لا كاليتي ديال لي زارتيكل اللي عندهم. وكما العاده وكما كتعرفوا عليا، خصكم كل مره كتمشي كتشوفوا شنو جديد، كل مره كناخذ شي حاجه شويه بشويه حتى باش كتعمري، ولا كل مره كتبدلي شويه من لا ديكوراسيون ديال الدار. لكن حنا عشاقات ملي على الدغيا كنبغيو نبدلو. شفت فيهم هادو زوينين بوغ ديتوكس ان انسامبل دو عجبني صراحه. الله شفت دي تابل بوين، فيهم اون بتيت توش اورينتال هكا. هاد لو ديسان هذا جا زوين. في الاول ما كانش كيعجبني هاد الستيل هذا، ولكن في هاد الاواخر وليت كنحمق عليه. شفت دي كوسان كيديروا لونسومبل، يعني كيديروا لي كوسان اون فورم ريكتانغولير مستطيلين، كيديروا لي كوسان كاري على شكل مربعات 7.95€. كيديروا دي بوف اون فيت في نفس الطوب، في نفس التيشو اللي باش خدامين في لي غيدو. في بون سي ان انسومبل زوين في لي ناب اوسي. سيتادير ممكن باغ اكزومبل تشري اون تابل دو جاردان، تبغي تحطي عليها اون ناب، وتبغي تحطي عليها شي با كوتي تو ميت ان بوف و كيك سو سوا. سي بيان بالنسبه للبنات اللي عندهم بالكون وكيكون مغطي من الفوق، ولا عنده سو بلافون زوين. فوالا البنات كيما كتشوفوا معايا ها هما كلشي في نفس الطوب. عندهم بالنسبه للبنات اللي عندهم دي تابل دو جاردان، ولا اللي عندهم اون بتيت تيراس ولا ان بالكون، سي بيان اوسي باش توجدي البالكون ديالك، ولا باش توجدي لا تيراس ديالك بلي بلونط ارتيفيسيال، وباش توجدي لا ديكوراسيون جديده ديال هذا العام. سي بيان وباقل ثمن ممكن. هاد المرايات هادو كنت شفتهم ديجا في اكسيون، بون كيتشابهوا شويه، سوف هادو فيهم ايميتاسيون سي بوا. C'est l'avion FMI, c'est bien marqué, c'est idéal pour les couloirs, 45€. Par contre, la qualité, c'est pas la même. Hein. La qualité ديال هادوك ديال اكسيون شويه عيانه، ولكن هادو سافا ميم بارابور او بري جو تروف سي ريزونابل. هادو زوينين كيحطوهم الناس في لي كولوار، البنات اللي عندهم كولوار طويل وكيبان صغور شويه، باش تربحي شويه ديال الاتساع ولا يبان بانه واسع. سي بيان سي ايديال باش تحطي فيهم هاد المرايات هادو. لي زوغلاج سافا كاينين، سي توجور لي ميم. صافي ان بتي مومون مي فين شريت ديالي اوسي كنت شفتوها عندي في سيجور. بون دو جاردان او ميم طون كيدير كوفر دو رونجمون باش تقدري تربحي فيه بلاصه 89€. زوين حيت فيك تستغليه او موان على الاقل بوغ 2-3 بيرسون، اي او ميم طون كتحطيه كوفر دو رونجمون اوسي. جو بريسيز بالنسبه للبنات اللي عندهم بالكون تيراس جاردان، سي ايديال سي مانيفيك. تحطيه 24 sur 24 على 365 يوم اللي كاينين في العام، حيت سي اون بلاستيك ديال البلاستيك. عندهم هاد لا تابل باراي، سي اون تابل اكستيريور، سي ان انسامبل ساني table plus les 4 chaises à 229,90€. Sachant que هما ممكن ديري عندهم كريدي اون بيون 4 fois sans frais، يعني ما كيتحسبش كريدي بالنسبه للبنات اللي كيخافوا من الكريدي، حيت يا با دو فري اون فيت ديغيير.
غتخلصي ديك 229 € بالضبط، ولكن مقسومة على 4 المرات. هنا غادي ندخل لو غايون كويزين لو غايون كويزين لي رونجمون. المهم اللي لقيت كنصورها واللي اللي بغيتها كناخدها. سي اورغانيزور كوفير بالنسبه للبنات اللي عندهم لي تيغوار بزاف في لا كوزين. différentes formes issus de la marque 5 Fèves. هادو un présentoir avec 6 pots aux épaisses. زوين الا عندك بلاصه sur le plan de travail. هادي petite boîte à pain pareil aussi زوينه je trouve à moins de 20 €, 19,95 €. هادي عجبتني par contre 14,95 €. حيت كتلصق في الثلاجه، يعني البنات اللي ما عندهم بلاصه ولا ثلاجتك كتكون قريبه بالضبط لا بلاك دو كويسون ديالك، تقدري تلصقيها تما وتاخدي فيها لي زيليمون اللي بغيتي. Une petite planche en bois tapa à 1,95 €. زوينه fromage, زوينه présentation sur table, rien à dire. هادي بواطه زوينه اللي كتحافظ لك على الزبده، تحطيها في الثلاجه، تهزيها تحطيها على لا طابل في الفطور. بون سي بيان، سي ان انصومبل زوين اللي غادي مع انصومبل، سيرتو الا كنتي خديتي لو بواط ا بان افيك. هادو لي دو بوا ايبيس سي باراي، هادو كنت خديتهم 5,50 €. هادو عندي في الدار. واللي كيعجبني هاد الشكيلات هادو سيرتو اللي فيهم شويه ديال البو، جادور سا. هنا لو بتي رايون ديال لي كيك، كاع الليمون اللي ممكن يطيحوا على بالكم كاينين هنا. regardez mais c'est juste magnifique والله. كتخيلوا مزيان مورا ما طيب الكيكه كيفاش غتكون ابخي دغيا ياك. ما تحتاجوش كاع تذوقوا، غتكون مذوقه ديجا. عنده لي مول بور لي تارتليت. بالنسبه للبنات اللي كيصيبوا لاباط، انا ما كنصيبش لاباط فرانشمون. كنسير لاباط واجده غير كنعمرها بلا كريم ابخي ولا كنحط لي فخوي. راكم عارفين ديما كنقلب على شي حاجه سهله. لي مول ديال 26 سنتيم بالنسبه ايديال بور لي تارت بوم، لي كيش اكسيتيرا، لي فلون بوركو با. شفتيهم لي مول ديال لي كانيل، لي مول ديال لي مادلين سافا، وكيكون لونسومبل زوين. اما 12 16 20 سي بيان بارابور على لونيتي، سي فيدير تخلطي لابيل ديالك تحطيها على لي مادلين تونا ديجا سايز مادلين، سي بيان اوسي. لي مول ديمونطابل. Et les petits kicks, chocolat, sucre, thé, café. bon في الاشكال والالوان اللي مناسبكم، وعلى حسب الالوان aussi، حيت كاين الابيض، كاين الكحل، كاين الكحل مخلط مع الاحمر، كاين مارون en fait par rapport à votre décoration en fait اللي راكم دايرين في الكوزينه ديال السيريال aussi. oui ديال les cookies. bon كاين لو شوا franchement il y a du choix hein. Il y a du choix vraiment. هنا l'ensemble d'assiettes، كاينين دي غروند اسيات، كاينين لي موين، كاينين دي بول، كاينين كاينين كيسان aussi. هذا ديال اسويتو. ça va, c'est un ensemble marbre. celui-là à 9,95 €. moi je trouve que c'est un peu cher, mais franchement c'est bien aussi. là كنتي بغيتي تبدلي كاع ستيل فريمون ديال l'ensemble ديال لي اسيت ديالك. وي سي بيان. فوالا هنا كندير بكم دويره كيما شفنا ديجا ميتاسيون بوا. هذيك الساعات كان بوا كلير، الا سي فري كسي غري كيما قلت لكم كل وحده والديكور واللون اللي كتفضل. كيحاولوا يخدموا على الوان اونيك، سي بيان.
هكا سي با ترو شوكون، ولكن فين كي تاخدي لونسومبل من لي زاسييت حتى لا ديكو حتى لا بلانش ديكوبي. بون بريف ان بو دو تو سي بيان. الوغ صحاب ديتوكس عندكم هنا 5 لتر ونص à 9,95 €. C'est bien. C'est pas du tout cher. تصايبوا الديتوكس ديالكم الا كنتو فامي نومبروز عندكم 3 ايام حتى 4 ايام سي بيان بور 5 لتر. الوغ هنا رايون بلاستيك، لي بواط en plastique, les verres en plastique, les carafes en plastique. Le séjour, alors un canapé de 2 places à 299 €. Si c'est 3 places 349 €. وكما العادة فيكم تخلصوا لي مونسياليتي sans frais. Ça veut dire ممكن تخلصوا اون 4 فوا عندهم بلا ما يحيدوا لكم دي فري د كريدي، كترمبورسيو غير لا توتاليتي ولا لا سوم ديال داك الكنابي اكزاكتومون. هنا لي بوفي ولا لي موبل تيلي كل واحد وشنو كيفضل. هنا سي ان بوفي دو بورت، فوالا لونسومبل بلو تيركواز سي بيان. كنخليكم تشوفوا شويه من بعيد حيت صراحه لا ما نقدرش نصور كلشي كاع لي بخي سينو ما عمرني غنتسالي غنبقى في ديك المغازان او مون بور 3 4 heures. ازيتي با باش تضربوا دويره سيرتو بالنسبه للبنات اللي قراب ولا اللي عندهم توب ديكو. ازيتي با باسكو فرانشمون سي ميريت، ضروري ما تاخديش شي حاجه من تما. Alors voici crédit gratuit, paiement 4 fois sans frais. Alors cette vitrine il est à 129,90 €. مكتاخدش بلاصه بزاف، idéal pour le rangement, pour les décorations. Les tables pliantes 149 € pour 4 jusqu'à 6 voire même 8 personnes. 149 c'est bien, bon 150. Buffet terroir avec 2 portes c'est bien, idéal pour le rangement بالنسبه للبنات اللي كيبغيو بزاف لي تيروار واللي كيبغيو بزاف كل حاجه تكون بلاصتها، كل حاجه تكون مطوله كوم يلفو. moi j'adore bien les tout ce qui est rangement. Franchement ما كناخدش بزاف حاجه ديال لا ديكو juste pour la déco mais je préfère les deux. نستافد من لا ديكوراسيون او ميم طون نستافد من لي رونجمون اللي كاينين derrière. Alors là ce buffet là 4 tiroirs c'est bien plus les 2 portes هكا qu'on cachette ça se voit pas ce qui est à l'intérieur c'est bien aussi. Alors les chaises اللي كنت خديت شيز بايا 39,95 €. هما باش نفرشها السيجور ديالي وخديتهم من عندهم البنات اللي كانوا معايا في داك النهار في اللايف راه تما فين شريتهم. Alors le style industriel بالنسبه لعشاق ستيل اندستريال ولا عشاق الحياه ديال لا كومباني اليزي ايزيتي با. فوالا هنا كنضرب بكم دوره فيت في بوغ افوار فريمون كيفاش داروا لورغانيزاسيون ديالهم. كاينين لي شامبر ديال لي نوفوني، كاينين لا ديكوراسيون ولا الفراش لي بيبي اون فيت تو سكيل فو. هنا سي بور فير بليزير او مامون 169 € ان انصومبل دي دو. بالنسبه للام اللي كتردع وديما عيانه مسكينه حيت البيبي كيصدع ما كاينش فين تجلس. الوغ بالنسبه للبنات اللي كيسوليني على لو اماك راهم حاطينو اوسي هنايا في توب ديكو باراي حاطين لونسومبل وانتي فيكي تختاري لو تيسي لو بغيتي ولا توب اللي بغيتي في داك لو اماك. اختاروا داروا 3 د الالوان. ايزيتي با باش تضربوا دويره سي سا سانتيريس توجور. لو اماك زوين راهو عندي كيفو تقريبا. تهلاو في ريوسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع في مغازان جديد بروموسيون جديده. Et à la prochaine, Inch'Allah. Bisous les filles.